السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جينا ليدل نشوفوا الجديد اللي منزلين هذا الاسبوع. البنات راهم جايبين المكنسة الكهربائية ولا هاد ال aspirapolvere على حساب البنات، السجادات، الزرابي، تصبين الزرابي، اختي، الديفانوات، كل شيء البنات. المهم تابعوا معايا la vidéo باش تشوفوا كاع الحويجات. الا كنتي اول مرة كتشوف القناة ديالي ما تنسانيش من like والاشتراك. الناس اللي اول مرة كتشوف القناة ان شاء الله باش يوصلها اي جديد. هنايا اول حاجة غنبدا لكم بها هي هاد ال pulitore على حساب البنات السجادات، على حساب الزرابي، على حساب الطلامط، الديفانوات. بقاو فيهم البنات جوج، بقات فيهم هادي وبقات فيهم هادي، جوج اللي بقاو. شوفوا معايا البلاصة ديالتهم البنات، خوات خوات اختي راه عليها واحد الاقبال. اول مرة كتحط هاد الشكل ديال اللي تينظفوا بها على حساب الارضية ولا على حساب الديفانوات ولا على حساب كل شيء، الزرابي، الطلامط. بحال هكا كطيح لك شي حاجة على شي طلميط ولا شي حاجة كتغسليها ولا كتصبنيها بها البنات. هيا راه هنايا دايرين لك هنايا الوات ديالها، دايرين لك الكافو شحال فيه من متر، دايرين لك حتى ال température ديالتها، هادشي ديال الفلترات ديالها، كلشي غتلقايه في الكرتونه. الثمن ديالها دايرين ليها 79 اورو. راه حاطين هذا الاسبوع. الناس اللي حداهم ليدل سيروا ليها الا لقيتوها، يعني الا ما مشيتوش ليها يعني راه ما غتلقاوهاش النهار الاول. الثمن ديالها راه هو رخيص، 79 البنات. هاهي دايرينها، شوفوا معايا 79، راه بقات غير البلاصة هذه البنات. راه من الجهة الاخرى حتى هي غادي نشاركها معكم، mais هذه بقاو فيها جوج. بالنسبة للناس على حساب الزرابي، الناس اللي ما عندهمش فين يصبنوا الزرابي ولا بحال هكا طلامط ولا اي حاجة ديال الديفانوات اللي بحال هكا كيكون بياض ولا باج ولا هذا اي حاجة، ها هي اختي راه جابوا لك الحل هذا الاسبوع. راه كاينه في ليدل موجوده، الثمن ديالها 79 اورو. ها هي راه بقاو فيها غير جوج. كاين حتى هاد ال climatizzatore حتى هو حاطينه بالنسبة للناس اللي باغينو. هذا الموديل ديالو ولا الشكل ديالو راه كيكون متنقل، كديريه فين ما بغيتي. ها هو حتى هو الحجم ديالو كبير. شوفوا معايا الثمن ديالو دايرين ليه 149 اورو، راه حاطينه مازال بكثرة. كاين هذا وكاين هاد الشكل حتى هو البنات. هاد ال ventilatore حتى هو الحجم ديالو غير صغير يعني مقارنة مع هذا. شوفوا معايا هذا راه دايرين ليه كل شيء، كل ما يتعلق به، يعني دوك التيوات ديولو كلشي اللي كيلصقوا ولا اللي كيخرجوا على برا حتى همايا. هذا الحجم ديالهم غير صغير البنات، باخص هاد الوقيته ديال الصيف يعني ضروري كتحتاجيه. ها هو هذا حتى هو متنقل، حاطينهم في اللون الابيض وحاطينهم في اللون الكحل. الثمن ديالهم دايرين ليهم 30 اورو. هنايا حاطين هاد ال vaporetto حتى هويا، شوفوا معايا الشكيل ديالو، الحجم ديالو راه كبير البنات بالنسبة هكايا الارضية، بالنسبة لبزاف عنده عده استعمالات. شوفوا معايا الحجم ديالو راه كبير البنات، غير باش ندور لكم غير باش تشوفوا هادشي ديال الفلترات ديالو، يعني راه ثقيلة. هنا في الكرتونه راه غتجيو غتلقاو اي حاجة متعلقه بها. كاين غير هاد اللون فحال هكايا الخضر والبيض هو اللي كاين البنات. ها هو راه حاطينه حتى هو هاد الاسبوع. هاد الاسبوع جايبين هاد ال mini aspirapolvere اولا هاد الشكل بحال هكا الحجم صغير بالنسبة بحال هكا للديفانوات، بالنسبة بحال هكا القنات ولا الشراجم، يعني هذاك الشيء اللي هو بسيط ماشي شي حاجة كبيرة. شوفوا معايا راه فيها هذوك الريوسه ديالها اللي كيجبدوا، كاينه ديال على حساب الماء وكاينه حتى على حساب البنات الغبرة. دايرين ليها الثمن ديالها 20 اورو. هادو كيتحطوا دائما فيهم اللوينات الابيض ولا الكحل. هنايا جايبين حتى هاد ال copri على حساب ديال الاضطراري ولا ديال المصلوحه البنات ديال الطابله، الا بغيتي تبدلي. كاين فيها هاد اللوين، كاين فيها البنات ال rose، وكاين فيها هاد اللوين حتى هو. شفتوا كاين هادو، وكاين البنات حتى هاد المنظمات ولا هاد بحال هكا كتقدري تورغانيزي فيهم بزاف ديال الحوايج، منظمات بحال هكايا في البلاكارات، بحال هكا في القبيطات، شي حاجة اللي هي زوينة. كاين هاد اللوين، كاين فيهم هادو دايرين ليهم، شوفوا معايا كانوا 7 اورو داروا لهم 5 اورو، ناقص 28% البنات. ها انتم هادو اختي 4، اختي شوفوا اللوينات فيهم فنين على حساب بحال هكايا تنظمي بيهم زوينين، اما هاد اللون اما هاد اللون جوج، اما البيج هانتوما البنات، اما فحال هكايا مزوقين جوج الالوان. وشوفوا معايا الشكل ديالهم كيفاش كيجيو، هانتوما دايرين ليهم الثمن ديالهم 5 اورو. حاطين هاد البيجامات البنات بالشورت ولا قصارين بحال هكايا، شوفوا معايا الموديل ديالهم. زوينين البنات، هادو دايرين ليهم 7 اورو. كاين هاد اللوين الثوب ديالهم بارد، هانتوما ثوبهم بارد. كاين هذا وكاين فيهم هذا، جوج اللي لقيت انايا، كاينين جوج وفيهم الطايات البنات. يعني راه غير L راه كيكون الحجم ديالها كبير، دايرين ليهم الثمن ديالهم 7 اورو. هنايا راه حاطين حتى البيجامات ديال الوليدات وديال بحال هكا البنيات. شوفوا معايا الوليدات فيهم، اوه هانتوما كاين هاد اللوين، كاين فيهم هذا بالنسبة للوليدات 3 اورو و99. كاين بالنسبة للبنيات 4 اورو و99. كاين هذا، كاين هذا، او عرفت مالي انايا. كاين هذا. هادو هما اللوينات اللي فيهم البنات، دايرين ليهم الثمن ديالهم 5 اورو. هي هاد الجهة اللي وريتكم اللي هي البنات هذه ال aspirapolvere، هادو راه دايرين لك senza sacchetto البنات، ما فيهاش هذاك ال sac ديالها، فيها القرعة ديالتها ولا هذه ديال البلاستيك كتخوى، فيها ال tuyau ديالها. هي الموديل ديالها كيجي على هاد الشكل، الحجم ديالها راه كبير. شوفوا معايا ال caveau راه فيه 5 متر، دايرين لك 850 واط، يعني راه دايرين لك 0.6 لتر. وهنا البنات راه دايرين لك بلا حجر بلا والو، يعني راه ديال الضو بال caveau ديالها. هادو الثمن ديالهم دايرين ليهم 49. هما راه حاطينهم الناس اللي بغاوهم هاد الاسبوع راه غتلقاوهم في ليدل موجودين اختي. حاطين حتى هاد الروبو ديال الدار البنات، هذا شكل ديال aspirapolvere حتى هو، هذا راه كيتبروغراما. المهم راه بزاف ديال الناس كلشي عارفينه، هو ال télécommande ديالو يعني كيتبروغراما اختي، كيبقى خدام لك اختي في الدار، يعني كيهنيك من كل شيء اختي. ها هو اختي الناس اللي بغاو راه غتلقاوه 79 اورو. هنايا هادشي ديال البلاستيك ولا هادشي ديال اللي كيتعلق بالصابون والنشير اختي، الشبيكات شوفوا معايا هادو دايرين ليهم 6 اورو، الحجم ديالهم راه كبير. كاينه هاد الباج وكاين فيهم الازرق، جوج الالوان 6 اورو. كاين اختي النشارات 20 اورو. البنات انا الا قلت لكم واحد الحاجة خايداها من هنا من ليدل شي 6 سنين وهي عندي، راكم عارفين الشمس وكل شيء، نفس هذه فحالها وخايداها ب 20 اورو، مازال عندي البنات. هذه كتبان ليا كبر من اللي عندي انايا، وشو شحال من عام وما تهرست ليا ما والو البنات. ها هي راه حاطين الناس اللي بغاو راه غتلقاوها هذا الاسبوع. وكاين حتى هاد ال assiette ديال ستيرارو ولا هاد الطابله حتى هي ديال المصلوح، ها هي الناس اللي ما عندهمش ها هي راه حاطينها دايرين ليها الثمن ديالها 20 اورو. ها هي راهم حاطين هاد ال copriletto، شوفوا معايا كنت غنقول لكم ال copripiumino. هاد الغطاوات ديال الناموسيات حاطينهم في اللوينات، كاين فيهم هاد اللوين، كاين فيهم هذا، هادو الثمن ديالهم دايرين ليهم 10 اورو البنات. شوهم كاين فيهم هاد اللوينات، كاين فحال هكا البنات المخيدات دائما فين ما كيتحطوا البنات. انا دابا خديت من هاد اللوين، عمرني ما خديت منه، ها هو دايرين لك جوج ب5 اورو، كبارين البنات. كاين هاد اللوين، كاين فيهم هذا، كاين فيهم هذا حتى هوايا، شوف كاين هذا، زوينين اللوينات اللي فيهم، هانتوما 5 اورو. كاين هذا، هادو 5 اورو دايرين لك جوج البنات. ولا بغيتي هذا ال lenzuola ديالهم ولا les ors ديالهم حتى همايا، هادو ديال ال matrimoniali، جوج البلايص البنات، نفس المخاد اللي صورت لكم كاينين في les ors، راه كتلقاو فيهم التحتاني ديالهم والفوقاني ديالهم فنين. شوفوا معايا هذا اللي قلت لكم خديت منه البنات، هانتوما les ors ديالو حاطين ديال الغطا ديالو ديال البونجا، والفوقانيه البنات ديال ال materasso، هذا الفوقاني. شوفوا معايا الموديل ديالهم فنين البنات، فنين فنين les ors ديالهم. شوفوا معايا هانتوما التويب ديالهم كلهم البنات شي حاجة اللي هي فن البنات، صبن ارض. انا مجرباهم هادو دايرين ليهم 20 اورو، يعني نفس اللوينات اللي كاينين هنايا في المخد كاينين في les ors، دايرين ليهم 20 اورو، والمخاد اختي 5 اورو. كاينين هنا حتى ديال بلاصة وحده، بغيتي تاخدي ليك وبغيتي تاخدي حتى لوليداتك في بلاصة وحده حتى همايا، يعني 15 اورو ديال بلاصة وحده بالنسبة للوليدات هانتوما. وبالنسبة للبنيات يعني فيهم اللوينات مفتوحين، تقدري ديري للوليدات وديري حتى للبنيات. شوهم هانتوما 15 اورو. كاين هادو هنايا، كاين حتى هادشي هاد الاكسسوارات ديال البوليسيه. شوفوا معايا هانتوما كاين هاد ال panni حتى هما دايرين لك جوج، كلشي 3 اورو. كاين هذه ديال الزاج بالعصا ديالها البنات 3 اورو. كاين هذه كيكون فيها حرشه، بالنسبة بحال هكا بغيتي تحكي شي حاجة، حرشين هادو من هنايا. كاين هاد اللوين، كاين فيهم اختي هادو ديال الزاج، كاين فيهم الشطابه حتى هي، كلشي 3 اورو. كاين مقيبطات هادو حتى هما دايرين ليهم اورو، فين هما؟ 2.49 اورو. ها نتوما فيهم 20. كاين هاد اللوين، كاين هاد اللوين، جوج الالوان. هنايا كاينين حتى هاد ال lenzuolo ديال ال matrimoniale وديال بلاصة وحده، ديال بلاصة وحده دايرين ليهم 5 اورو. ها هما كلهم اللوينات، وديال جوج البلايص حتى هما هادو هما اللوينات. ها نتوما ديال على حسب ال angoli ولا ال materasso ولا فونجا. شوفوا معايا اللوينات اللي فيهم، هادو كلهم دايرين ليهم 7 اورو، وديال الصغار دايرين ليهم 5 اورو. هذا الاسبوع بالنسبة للاخوات اللي كيسولوا البنات على هذا، على الزيت ديال الكوك، ها هو البنات راه جايبينو هذا الاسبوع، دايرين ليه 4.49 اورو، راه فيه نص كيلو ولا 500 مليلتر البنات. ها هو بالنسبة للوصفات، بالنسبة للطبخ، بالنسبة عنده عده استعمالات اختي، وشي حاجة اللي هي bio. الناس اللي ما غيلقاوش هنا في ليدل ما بقاش ولا هذا، البنات اللي حداهم اكسيون راه غتلقاوهم حتى في اكسيون. ها هو هذا الاسبوع راه جايبينه بكثرة. هنايا شوفوا معايا جايبين حتى هذا ال mix ديال semi bio ولا هاد الزريعه بحال هكا كتكون مخلطه، هذه زوينة بالنسبة حتى للماكله وبالنسبة حتى بحال هكايا تفندي فيها الخبز، زوينة. دايرين ليها اورو و49، فيها غير 150 غرام. هانتوما كتجي فيها الزريعه ديال القرعة وفيها الزريعه بحال هكا عباد شمس جوج، يعني فيها مخلطينهم، كتقدري ديري تقرصي بها الخبز ولا تفندي فيها الخبز، كيجي زوين. دايرين ليها اورو و49، راه جايبينها حتى هي هذا الاسبوع.